كلام خطير هذا ديال بن كيران، كينعت الطالبي العالمي بالميكروب والحمار، وكيلمع الصورة ديالو والحزب ديالو. اسمع مزيان. هذا الميكروب، لان سبق لي قلت عليه حقير، دابا غنقول عليه ميكروب. شوف شنو كيقول لهم. قال لهم السي كيران اللي قال لهم انا 15 يوم، 15 يوم وتيفكر هو وهذوك اللي كيفكروا ليه. وانا نقول لكم فاش تيفكر غير في القرمومه، ياك هكا كتسميوها. راه حتى انا متبع شي شوية. كيفكر غير في القرمومه. فهمتي؟ راه هادشي كاين، هادشي باش تيفكر بنادم ما تيحشمش. نهار السي العالمي يجيب لي انت غير التصريح ديالك، نهار اللي خرجوا الناس بالمعقول للشارع وكان تهديد ديال ان بلادنا تدخل في المجهول بكل مؤسساتها، نقولوها بصراحة ووضوح، نقولوها بصراحة ونقولوها بوضوح. هذاك الوقت فين كنت انت؟ هذاك هو الوقت ديال الرجله، ماشي دابا، ماشي دابا اللي من بعد ما بقيتي كتسخف هذا الحزب. ماشي انت بزاف عليك باش تسخفوا الناس اللي المعلومين اللي ربما كنا كنعرفهم ولا ما كنعرفهمش، واللي اللي خدامين في المطابخ وكيديروا هذا الشيء يلا على ما سخفوه، فهمتيني ولا لا؟ باش جابوا لي هاد النتيجة هذه واستفدوا من الكوفيد واستفدوا من ما نعرف شنو وما نعرف شنو الى اخره، وطيحوه. نوض دابا تبغي تبين الرجله ديالك، الرجله ديالك داز وقتها، ما كنتيش راجل في الوقت ديال الرجله، لا انت لا الحزب ديالك. خفتي وتخبيتي مورانا وجبتي كدا و30 ولا كدا و40، 37 جاب ياك 2016 2011 37. ودابا نايض كتعاير في عبد الله بن 15. ما بانتلكش هذه القضية هذه على وضوحها وبساطتها ما بانتلكش 15 يوم وانت والجماعة ديالك تتقلب عاد باش نوضوك باش تقول هذا الكلام. وبلاتي نقول لك واحد القضية ودير انت كاع قلتيها، شكون اللي غيتيقك؟ شكون اللي غيتيقك؟ خلصتي بعدا الديون اللي كانوا عليك ولا مازال؟ الشيكات بدون رصيد. انت عيب تكون في السياسة ديال المغرب، وحنايا ظنينا انه غتكون في المستوى ورشحناك لرئاسة البرلمان وكبرنا بك. الله يرحمك اودي الوالدة، قالت لك كبرنا بالحمار، كبرنا بالحمار ودرنا له هندقه، هرنط وبغى غير حلاسو. الله يرحمك الوالدة، واسمح لي الا سميتيني انا ديب شارف، انت راه غير حمير. انا قابل باش نكون ديب، واخا نشرف غنبقى ديب. قال لك علال الفاسي الله يرحمه، الا مات الفيل كيبقى واحد دمور رسمان، الا مات الفيل كيبقى واحد دمور رسمان، لما الحمار ما كاينش اللي غيديها فيه، لا ميت ولا عيش.